متابعينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. شكرا لكم على التحفيز ديالكم، التعليق ديالكم الزوينه. الله يجازيكم بخير والله يكبر بكم الخوت. راني ندير واحد الخريجه ليليه، هيا الدراجة. ما اجمل ممارسة الرياضة بالليل الاخوان، واحد الجو مبرد. الرياضة زوينة في الصباح باكرا وبالليل، غير بالليل عاوتاني تكون واحد الخطورة شوية الخوت بالنسبة للحديد كما كتعرفوا مع الظلام. الله، مازال الجو سخون، واخا راه الصيف بدا تيخرج الاخوان، ولكن مازال ما دخل البرد، يعني مازال الجو مستقر. بالصحاب احنا الخوت، اللهم بارك.